السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة بقى يا حلوين هنتكلم عن صورة جميلة جدا جدا جدا، سورة القدر. السورة ديت يا حبايبي اللي هتكلمنا عن بداية نزول القرآن، وهتكلمنا عن ليلة اللي يعمل فيها حاجات حلوة ويسمع كلام ربنا فيها ويزود منها في الطاعة بياخد أجر كبير جدا جدا. تعالوا نشوف كده. إنا أنزلناه في ليلة القدر. يعني القرآن يا حبايبي بداية نزوله نزل في ليلة القدر. ليلة القدر ديت يا حبايبي بتكون في رمضان في آخر 10 أيام. ليلة يعني بتبدأ من المغرب لحد الفجر، دي كده اسمها ليلة. طب بتكون امتى بقى؟ بتكون في آخر 10 أيام من رمضان. طيب الأجر بتاعها قد إيه لو أنا مثلا صليت أو لو أنا قرأت قرآن أو لو أنا عملت حاجة؟ هنشوف دلوقتي لما نقرأ. تعالوا نشوف كده. وما أدراك ما ليلة القدر. ربنا بيقول لسيدنا محمد وما أدراك يا محمد مدى عظمة وقدر ليلة القدر ديت. ليلة جميلة جدا يا حبايبي، والأجر بتاعها عظيم جدا وكبير جدا جدا. طب تعالوا نشوف أجرها قد إيه بقى. ليلة القدر خير من 1000 شهر. يا جميل جدا يا حبايبي. الليلة ديت بس من المغرب لحد الفجر، لو انا صليت فيها ركعتين او قرأت فيها قرآن او طلعت صدقة ولو جنيه واحد، او لو انا سبحت او لو انا استغفرت او لو انا زرت مريض، يتكتب لي الاجر بتاعي خير من 1000 شهر، اكتر من 1000 شهر. انتوا متخيلين؟ يعني ما يقرب مثلا من 84 سنة 83 سنة. لو انا صليت ركعتين يتكتب لي ان انا صليت الركعتين دول 83 سنة او ما يقرب 84 سنة انا مثلا، لان ربنا سبحانه وتعالى قال خير من 1000 شهر. فانتم متخيلين ان انتوا في الليله ديت في رمضان اللي يعمل فيكم يصلي ركعتين فيها او يسبح او يستغفر او يطلع صدقه، يتكتب له بس في الليله دهيت ان هو خد اجر 84 سنه ولا 83 سنه. انتوا متخيلين الاجر قد ايه؟ متخيلين العظمه بتاعت ليله القدر قد ايه؟ كمان مش بس كده، ده في كمان حاجات جميله بتنزل في الليله ديت. السكينه والاطمئنان والراحه والامن والسلام بينزلوا في الليله ديت. كمان بيتكتب فيها اقدارنا. يعني مثلا ربنا سبحانه وتعالى قال تنزل الملائكه والروح فيها باذن ربهم من كل امر. الدعاء في الليله ديت يا حبايبي بيكون مستجاب جدا جدا جدا. الدعاء في الليله ديت بيغير كل حاجه في حياتنا. لو انا مريض ودعيت ربنا سبحانه وتعالى ان شاء الله يستجيب وربنا وبكون سليم. لو انا نفسي في فلوس او نفسي في اي حاجه وبدعي ربنا سبحانه وتعالى بيوفقني. لو انا خايف من حاجة بدعي ربنا يأمنني منها. لو أنا نفسي أسافر أدعي ربنا سبحانه وتعالى لو خير ربنا بيقدرها لي. هو دوت يا حبايبي ليلة القدر بتغير حياتنا جدا جدا بالدعاء. عشان كده ربنا قال تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. الملائكة وسيدنا جبريل بينزلوا للأرض بإذن ربهم سبحانه وتعالى. سلام هي حتى مطلع الفجر. يعني الليلة ديت يا حبايبي بتكون ليلة سلام وأمن واطمئنان وراحة وسكينة. والليلة ديت كمان ما بيكونش فيها شر، بتكون ليلة جميلة وليلة هادية وليلة بيكون الدعاء فيها مستجاب. وكده نكون خلصنا سورة القدر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.